شكرا، الله يعطيك الصحه. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. شحال هذه ما درت فيديو يوتيوب، ودابا بغيت نرجع بشوية بشويه، حيت ان شاء الله عواله نبدا نصور لكم اكثر فيديوهات يوتيوب، ماشي بالضرورة فيديوهات عندها علاقة بالطياب، ولكن غادي نديرو بزاف ديال الفيديو متنوعين ان شاء الله. واول حاجة غنبدا بها اللي كتعجبكم حتى نتوما بزاف بزاف، اللي هي التسوق. اليوم غادي نشارك معكم شنو شريت من جوميا. فكيف قلت لكم، اليوم غادي نشارك معكم شنو شريت من جوميا. فاش كندخل القناة ديالي في يوتيوب كنلقى بلي les vidéos اللي درت فيهم هذا الشيء ديال المشتريات مازال كيتشاف، ما قدام شويه، فبغيت ندير لكم شي حاجة جديدة اللي تستافدوا منها. غادي نشارك معكم حتى طريقه الشراء من ال site، وبالنسبة للناس اللي عمرهم ما شراو من ال site، وغادي نشارك معكم شنو شريت انا وكيفاش جاوني. stay tuned. نتقادو شويه. زوينة صراحة الوقفة قدام الكاميرا هكا عرض. 1 2 3. هاي، this is our package. غادي نحلوها. كتبت غير l'adresse وداك الشيء كله، والثمن كيكون مكتوب في la commande confirmation اللي كتوصلكم في الايميل. المهم، بالنسبة للثمن هذه، قولوا لي نتوما شحال غادي يكون هادشي. نبداو اول حاجه، نبداو بهذا الشيء هذا. شنو هذا الشيء هذا؟ الطريقة بعدا باش محمسين كتضحك. okay، what is this؟ ماشي انا عارفه شنو هذا. هذا واحد trench coat. عجبني صراحه. سميتو انا نحيطو ونرجع عندكم. المهم، هذا ضحكني. شو كي جيتكم؟ المهم، very funny. هذا بحال trench، غنصوركم من تحت. جي هكا. المهم، الدار مخملاش، مهز الفراش هكا. المهم، ال trench كيجي بحال هكا. السيور، هاد السيور كاين حتى في الوسط، في الوسط. كيجي طويل. شوف. كي جاكم؟ Le deuxième article كيبان زوين. تشوفوا هذيك السيوة صراحة كتبان زوينة. وحدة حسن المفضلة هي هذه. زوين. هذه حميقات صراحة، غليظة غليظة بالمعقول. يا سلام، شوفوا الثوب ديالها، شوفوا les détails. هذه الثمن ديالها كان غالي بزاف صراحة في الواقع، ولكن خديتها بثمن زوين. خديت L حيت انا كنلبس L M، ولكن L كتجيني زوين. هذا L جا كبير بزاف، يعني خصني نرجع ناخذ ال M الا لقيتو. ما لقيتوش غنخليه حيت عجبني، واخا oversize هكا عجبني. هذيك السيوه هذه خديتها النوبة اللي فاتت L، خديتها وكانت M، جاتني مضيقه بزاف، ما عجبتنيش. وانا بغيتها basique، هذه pièce basique اللي تجي هكا من تحت في الصيف، يلبسوا فوقها des vestes. انا نقيسها وندير فوقها la veste ونوريكم كيفاش جات. هانتوما، كتجي هكا. المهم، قطن، الثوب ديالها زوين، قطن. غنشوفها نقيسها ونرد عليكم. okay، هذه هي الكسيوه. المهم، هذه ال veste، ولكن ها الكسيوه من تحت. المهم، كتجي فيها ماشي مبين بزاف. المهم، كتجي بحال هكا، كيجي ال col ديالها طالع، والكميه ديالها وصلت حتى لهنايا بالضبط، وطويله، يعني الطول ديالها هي طويله، mais ما طويلاش حتى الارض. يعني نوريكم. المهم، كتجي بحال هكا. وهذه الكسيوه كي كتجي، تجي هكا باقا بالبلاكه. صراحة جاتني هي هذيك، ما بغيتش نحيد لهم بلاكات قبل ما نقيسهم بطبيعة الحال، حيت باش نتاكد انهم يجيو قدي. المهم نتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم. الى عجبكم ما تنساوش تخليو like الفيديو واشتراك في القناة باش دائما يوصلكم جديد. بيتوات، نشوفكم في فيديو جديد.